السلام عليكم. أنا اليوم بغيت نشارك معكم قصتي. القصة اللي خدات من حياتي 5 سنين. نبداو في القصة. أنا واحد البنت اللي عندي حقي من الزين، واحد البنت اللي معقولة، واحد البنت اللي ظريفة بزاف. عايشة في واحد العائلة اللي جد متفهمة، وعائلتي كاملة ثقة فيا. أنا والعائلة ديالي كيف جميع العائلات كنا كل صيف كنمشيو من مدينة لمدينة واحدة أخرى باش نخيمو، باش ندوزو الصيف. في داك الوقيته كان في عمري 15 سنة أو 16 سنة. مشينا للمضيق بالضبط في مدينة تطوان. تما عندنا دارنا. كل سنة كنطلع أنا والعائلة ديالي كندوز معاهم الصيف، إلا في داك السنة اللي غادي نطلع فيها. داك السنة كانت مختلفة تماما. كنت طلعت وكان جات العائلة د ماما كلها في تطوان، وكان جات بنت خالة ماما طلبتني أنني نمشي معها، دوز معها الصيف وما ندوزوش مع عائلتي. وبحكم أن عائلتي دايرة فيها الثقة الكاملة فخلتني نمشي معها. هاد البنت هادي بنت خالة ماما كانت بنت اللي متفهمة بزاف، وكانت من ديك الطبقة اللي متوسطة، يعني كانت من ديك الطبقة اللي عندها الفلوس وهذا. وحنايا ما كناش من داك النوع اللي عندهم الفلوس وعندهم يعني فكنا على قد حالنا متوسطين. ولكن هي كانت يعني كتخرج كتسافر برا المغرب وهذا. فاش مشيت معها انا ديجا كانت كتبغيني بزاف، وبحكم ان غادي تدوز الصيف بوحديتها وعائلتها كلها في تركيا طلبتني باش ندوزو معها. الوغ بقينا كنخرجوا كندوروا انا وياها، كنمشيو كنجيو. دوزنا واحد الاسبوع اللي زوين بزاف، حتى لواحد النهار كانت طلباتها صاحبتها باش تحضر للعيد ميلاد ديالها في واحد ليستورو. جات قالت لي يلا نمشيو لليستورو ولا غادي نحضروا عيد ميلاد وهذا. انا ما كيعجبنيش صراحه، ما مولفاش ليا داك الجو ديال البروتوكول وداك الشيء. يعني انا واحد البنت اللي بنت الشعب اللي ما عنديش مع هاد الشيء بزاف. يعني واحد البنت اللي جيت عاديه كيعجبنيش نبان. مشيت معها لعيد ميلاد، قدات لي هي وصوبات لي بحكم قالت لي انك ما تبهدليش بيا. مشيت معها لعيد ميلاد، كانت عندها طوموبيل. وقفنا في الباب ديال ليستورون ودخلنا. فاش دخلنا لقينا الناس تما بزاف، العمي ديال داك البنت اللي عندها لانيفرسير، ولقينا بزاف ديال اجواء زوينه وبزاف ديال الولاد وهذا. انا ما مولفش ليا داك الجو. كنت جالسه بحال اليتيمه بيناتهم، هما كيضحكوا كينشطوا. شويه تخنقت وطلبت منها
السوارت باش نخرج للطوموبيل نجلس بوحدي. عطاتني السوارت وخرجت من داك ليستورون، مشيت باركين، جلست في الطوموبيل، دخلت فيسبوك، كنت كونيكتا شويه. هو يجي عندي واحد السيد اللي يغير حياتي، جا عندي طلب مني النمرة. رفضت نعطيها له، ماشي بحكم انه ما يعجبنيش، لحقاش هو كان واحد السيد لي زوين بزاف. رفضت حيت انايا ما مولفاش، كنت واحد البنت اللي معقده، كيجيني عيب الا عطيت النمرة لشي واحد، عيب الا وقفت مع شي واحد. هو يخطف لي التليفون ومشى. دخل الطوموبيل ديالو وسدها عليه من الداخل، وخدا نمرتي، وخدا نمرة الواتساب، فيسبوك، خدا داكشي على راحته. وعاد في التالي نزل الزاج ديال الطوموبيل وعطاني النمر وعطاني التليفون. صافي هي هاديك، داز الوقت. صاحبتي جات سالا العيد ميلاد، مشيت مع الصبا على داك الفلاش اللي دار لي ما عجبنيش. مشيت للدار عيانه، جلست بقيت كندوز هكا الوقت مع البنت شويه، وانا نعاود لها عليه. قالت لي يعني شنو فيها؟ قلت لها لا، انا ماشي من داك النوع، انا واحد النوع اللي ما كيعجبنيش بحال التصرفات وهذا. وهي تقول لي بركه ما تكوني معقده. ف دازو يومين ما صونع ليا حد، داك الساعه ما صوناش وما هضرش معايا كاع حتى النهار الثاني. وفي الصباح ما كنتش مسيناه باش يصوني، اصلا نسيته. جا داك النهار في الصباح ويصوني عليا، يعني سيد ما عارفه لا سميتو ولا حتى حاجه. صوني عليا، قال لي الو شكون معايا؟ كنت مدهشره بالناس. قال لي انا السيد اللي تلاقيت معاك في الريستورون، وها شنو وعجبتيني وهذا داك الهضره. قلتلو اوكي. ومن بعد قال لي يعني لا بغيتي نتلاقى. في داك النهار بالضبط هبطنا باش نتلاقى، وهبطات معايا البنت حيت والديا مخلين لي ليها امانه، ما يمكنش تخليني نمشي بوحدي. هبطت داك النهار كورنيش، تلاقينا تما واحد السيد اللي باين معقول وباين جدي بزاف، عكسي انا اللي كنت طايشه وحمقى وغي كنضحك بوحدي. مشينا الكورنيش، بقينا كنتعارفوا كندورو شويه. بعدت عليهم خليتهم يهضروا بوحدهم، مره كنلعب، يعني كنت واحد البرهوشه، واحد البنت اللي ما عندهاش العقل، ولكن كان الجسم ديالي كبير على السن ديالي بزاف. داز الوقت، رجعنا اصدقاء انا وياه. كل مره كيقول لي انا نخرجوا، كنخرج انا والبنت صاحبتي وهو. في النهار الاول بالضبط وبالصدفه، انا البنت صاحبتي الخطيب ديالها كانت كتهضر عليه
هو يقول لها كنعرفو هذاك الصديق ديالي، وبسبب داك الصديق باش انا جيت لداك ليسطون باش نتفاهم معاه، يعني بسبب الخطيب ديالها كان مشى لداك الريستوران. صافي كان قالها صدفة زوينة، رجع كنتلاقاو انا وياه وداك البنت والخطيب ديالها 4 بينا، دوزنا ايام زوينة، البحر، السهرات، يعني غير كنخرجو صافي نضحكو نشطو. واحد الايام الصيف داز زوين بزاف، بحكم ان العائلة ديالي جد متفهمة، ما كتسمحش يعني انني تحبسني في الدار او ما تخليليش الحرية ديالي، بالعكس كتخليني نعيش. وفي نفس الوقت الحرية ماشي الكاملة باش ندير اللي بغيت، حرية يعني ندير اللي بغيت في حدود. صافي داز الوقت وانا وياه كنتعارفو مدة شهرين تقريبا، دازت شهرين وهو يقول لي واحد النهار كنا في البحر كنعومو وانا خارجه من البحر وبقيت جالسه، هو يقول لي علاش ما نديروش انا وياك واحد اون غولاسيون. بقيت كنضحك حيت اصلا ما يمكنش ندير معاه اون غولاسيون، يعني واحد السيد اللي كبير عليا ب9 سنين وهو مفورمي وباين كبير يعني. صافي بقيت كنضحك، قال لي مالكي كنضحكي؟ انا ديجا كنت حاسه باللي راه معجب بيا ولا شي حاجه، لكن ما كنتش متاكده حيت كان كيغير عليا كان كيغير عليا، ولا شافني مع شي واحد كنهضر معاه كيتعصب وعينيه كيتقلبوا. وكان واحد الانسان اللي بشكل يعني غامض، ما يهضرلكش على راسو بزاف، ما يتكلمش معاك بزاف، الهضره في القياس. وفي نفس الوقت كنت كندوز معاه ايام زوينه، حتى داك النهار قال لي نديرو اون غولاسيون. تشاورت مع البنت صاحبتي قالت لي اوكي، علاش لا ما ديريهاش. درت معاه اون غولاسيون. سيد دوز واحد السيمانه كيقول لي شنو ديري وشنو ما ديريش، انا معايا شنو خصو يكون شنو ما خصوش يكون، بحال اللي كيربيني على يدو. وانا كنحني الراس كنقول واخا اوكي، حيت انا كنت معجبه بيه ما نكرش. كان واحد الانسان اللي يخليك تبغيه بالسيف، عنده واحد الشوفات زوينين، واحد الضحكه زوينه، انيق، عنده الفلوس، خدام على برا. وهو كان نصف يعني ماشي مغربي كامل، هو كان لبناني ولكن الام ديالو مغربيه. راكم عارفين الواحد الزي اللبناني كي داير يعني بلا ما نكذب عليكم. بسبب الجمال ديالو كان كيخلق لي مشكل غيره، واخا كنت طايشه ضروري واحد الواحد كتبغيه، تبغيش الناس تشوف فيه، تبغيش الناس تقرب منه. صافي وهو كان مثير يعني كيعطي العين.
دوز معاه داك 3 شهور ودرنا اون غولاسيون، ومن بعد هو يقول لي دوز معايا واحد اون غولاسيون اللي قصيره بزاف، مده تقريبا 15 يوم. هو يقول لي بنت الناس، كنا غاديين في الطوموبيل، هو يقول لي بنت الناس سمحي لي، انا في الاول باغي كنت ناوي غير نضحك عليك، انا ما كنتصاحبش مع القصيرات، ولكن يعني ما كتبش لينا، في الاول كنت باغي نضحك عليك، ومنين جيتيني بنت الناس ما بغيتش. داك الساعه بحال شديتي قلبي، زيرتي عليا بزاف، بحال شديتي شي حاجه يعني بشكل، بديتي يعني كان واحد الانسان اللي بغيته بزاف، او كنت كنقول بغيته. صافي هي هذيك، دازو الايام، تفارقت انا وياه، بديت رجعت انا وياه، قلت له ملي رجعت انا وياه تاكدت انه السيد كيبغيني، ولكن غير قال هكاك حيت هو مقتنعش انه يبغي وحده بحالي بهذا المفهوم، ما مقتنعش انه يبغي، حيت السيد عمره ما بغى، ديما اي بنت كيدوز معها الوقت كيضحك عليها وكيخليها، عاود البنت كيدوز معها وقت كيضحك عليها كيخليها. صافي دوزنا انا وياه واحد المده اللي طويله، رجعت لمدينتي، جا عندي لمدينتي، كرا فيها، كان كيمشي من مدينتي لإسبانيا، حيت بالحكم ديالو، الحكم انه هو خلق في إسبانيا وعاش في إسبانيا، وكان عنده شي مشاريع هنا في المغرب، كيجي وكيمشي وكيجي وكيمشي. وانا في مدينتي كنتمنى انه يجي، حيت كنتوحشو بزاف، وكنا كل وقت التليفون، كل وقت كنهضر معاه في التليفون، اي وقت كندوزو معاه في التليفون، الليل ما كنعش كنبقى انا وياه كنهضروا، تعلقنا ببعضياتنا بزاف. هو براسو كان كيقول لي عمرني غادي نلقى بحالك، واحد البنت اللي ما فنيتها حاجه خايبه، ما طمع في فلوس، ما طمع في حتى حاجه، واحد البنت اللي نيه بزاف. صافي داز الوقت، داز تقريبا 6 شهور، دوزنا الوقت، جا الصيف عاوتاني طلعنا لداك المدينة، مشيت نيشان عند بنت خالت ماما، جلست انا وياها، جا هو من اسبانيا، ويجيب معاه خوه، جاب معاه خوه، كان واحد السيد اللي بشكل يعني احمق، يعني السيد اللي معاه انا مرزن وخوه احمق، كنا كندوزو وقت زوين، وكان خوه كما كنقولوا بوبنات، كان كل مرة مع هادي في شكل، ولكن كان السيد اللي انا معاه مرزن، كيمشي لا مع هادي لا مع هادي. باش كنكونوا في البحر كنكون كنلاحظ في عينيه واش كيشوف البنات اللي لابسين مايو ولا لابسين شي حاجه عريانه، البنت كدوز محداه ما كيشوفش فيها، وكل شيء. حتى صاحبتي كانت كتقول لي سعداتك بيه، سعداتك، هاد الكلمه هي اللي كنت ديما كنسمعها من عند الناس، سعداتك، لقيتي فلوس وزين، شخصيه،
كاريزما. داز الوقت وداز العام الثاني وانا معاه. دوزت مشاكل، بدا السيد كيبان على وجهه الحقيقي، رجع الى غار كيضرب، كان اكل العصا، كان سكت حيت كنبغيه، ولف. رجع الى درت حاجه خايبه ما عجباتوش، كينوض يغوت عليا، كان سكت. مره اخرى درت حاجه خايبه ما عجباتوش، كينوض كيضربني، كان سكت. ولكن كنقول يعني كلشي كيقول كيدير هكاك غير حيت كيبغيك، كيدير هكاك غير حيت كيغير عليك، كيدير هكاك غير حيت نتيا حبيبته. في العام الثاني او العام الثالث، في العام الثالث كندوز مع عام زوين، عام كله حب، رومانسية. كان واحد الانسان اللي ونعمة، يعني كان الا ما بغيتش انا شي حاجه كنت كنمشي معاه في الطوموبيل، كندير اي حاجه، يعني نعطيه واحد الثقه، ما كانش كيقرب ليا. الا ما بغيتش انا الحاجه ما يبغيهاش هو. ما كانش يعني طامع في شي حاجه من مورايا، كان كيبغيني. العام الثالث بديت نكبر، بديت ندير العقل، هو كما كيقولوا رباني. بديت نسمع الهضره، بديت ماشيه معاه في الطريق، تفارقنا ولينا رجعنا، ولينا تفارقنا. كفاية مشاكل كيوقعوا بين اي جوج، مره الغيره، مره حيت كيكون كيضربني كنوض كنغضب، كل مره وكيفاش. ولكن عمرني حصلته كيخوني، هذه هي الحاجه الوحيده اللي زوينه، انه عمرو خاني. حتى النهار اللي غادي يقول لي اعطيني نهضر مع الاب ديالك، داك العام كان بابا طلع لفرنسا. قلت له كيفاش نعطيك تهضر مع الاب ديالي؟ قال لي بغيتي نهضر معاه تواصل معاه شويه الا بغيتي. انا تخلعت، قال لي شوفي انا طالع لاسبانيا والاب ديالك فرنسا ومع الاتحاد الاوروبي الدول كيخليك دوز من الحدود هانيه، غادي نمشي عنده. وبالفعل طلع ومشى عنده هو وخوه وطلبوا يدي منه، وصادقوا هو وياه تما. وفاش جا بابا للمغرب هضر معايا في الموضوع وطلب يدي وتزوجنا، درنا علاقت ودرت فيزا، مشيت لفرنسا، دوزت واحد الوقت زوين تما ودرت العرس تما ورجعت. من فرنسا مشيت لإسبانيا، وراني الدار ديالو، وراني كلشي، ولينا رجعنا للمغرب. الوقت اللي رجعنا فيه للمغرب او الوقت اللي تزوجنا انا وياه، السيد بدا كيتبدل، بديت كنعرف اللي عليه شي حاجات، انه هو من الطبع ديالو سادي، يعني كيبغي العنف، وانه ماشي من النوع اللي دغيا تفهميه. يعني دوزت معاه 3 سنين وما فهمتوش، كل مره كيجيني بشي حاجه جديده كيصدمني بيها. وقعوا لنا مشاكل في الزواج. الام ديالو ما كانتش واخا مغربيه
ما كانش باغا له مغربيه او ما كانش باغا له وحده من الطبقه ديالنا، كانت باغا له شي وحده اللي كلاس زوينه مكمله قرايتها، عندها شي وظيفه. صافي داز الوقت عاود بدات الغيره الزايده، ماشي غيره طبيعيه. المرض كنخرج انا وياه، ما كاينش النهار اللي ما كندوزوش فيه صداع مشاكل. فوق ما نخرج ما يخلينيش، يعني الا شاف شي واحد كيشوف فيا ينوض يتعصب، الا كنت غير غادا معاه في الطريق وشفت انا فشي واحد غيتعصب كنت كنهضر لدرجه انه كيغير من كلشي، كيغير من بنات وولاد، حمام ما كيخلينيش نمشيلو، يعني غيره بزاف. الام ديالي او الاب ديالي الا هضرت معاه مده طويله كيقول لي بركه عليك، كان غير بركه عليك، محقك تهضري معايا غير انا، محقك ديري معايا غير انا، انتي ليا انا. يعني واحد ما كانش حب، كان تملك، بحال اللي بغاني يمشيني هو كيف ما بغى. داز الوباق، السيد بغى الولاد وحملت. فاش حملت وقع مشكل، ووقع واحد الغلط وطاح البيب. عاود دوزنا شي 4 شهور او 5 شهور، عاود حملت، وقع واحد المشكل وتعصبت بزاف ومرضت وطاح لي البيب. فقدت الامل انني غادي نرجع نولد، وبقوة المشاكل فقدت الامل في كل شيء، حتى لدرجة انني قلت له صافي ما بغيت والو. بقوة المشاكل كرهت راسي، بقوة المشاكل كتربي الكبد على شي حاجة في وسط كرشك وكتمشي صعيبة، والعيالات اللي حملوا هما اللي غادي يكونوا حاسين بيا. الحمد لله. كان واحد الوقت مشى لإيطاليا هو، وكان تبنى واحد الولد وجابو عاش معانا، واحد الولد اللي ولد 6 سنين، ورجع تبنى واحد البنت تبنيتها انا، واحد البنيته صغيره، وسميناهم كيف ما بغينا وعيشناهم معانا. لكن ما كملاتش العيشه، حيت كانوا كل مره كيشوفونا بصداع ومدابزين، كل مره كيشوفوه كيضربني، كل مره كيتعدى عليا كيتكرفس عليا. شحال من مره مشيت للطبيب بسبب الضرب ديالو، شحال من مره كنت غنموت بسببه. هو كان من النوع اللي كيضربني وكنجرح وكيجي يداويني وكنبرى، وإلا درت غلط كيضربني وكيقول لي انتي ما محقكش تمشي شي بلاصه بلا بيا، ومحقكش ديري بلا بيا، انتيا حيت بغيتك انا ما ديري حتى حاجه بلا ما نقولك انا.
عرفني على الاب ديالو، كان في لبنان. عرفني عليه، كان بيناتهم شي خصومات وهذا. عرفني عليه، دوزنا وقت. كان اب ديالو زوين بزاف، وعاد عرفت منين شبهو، منين شبه الزين ديالو. كان ظريف وزوين ومتفهم، وديما جاي من جهتي مسكين. ديما كيقول له ما تعداش عليها وما تضربهاش، راه باقا صغيره وما عندها عقل. هو اللي في راسو. واخا هكاك كان كيدابز مع عائلته على قبلي. الام ديالو الا قالت شي حاجه خايبه في حقي كيدابز عليها، كيدابز معها عليا. الاخ ديالو الا شافني كنهضر معاه كيغوت عليه، الا شافني كنهضر مع خوه كيغوت عليه، كيقول له ما تهضرش معاها، ما تشوفش فيها. وانا كيغوت عليا، ما محقك تمشي مع حتى شي واحد، ما محقك ديري حتى حاجه. يعني كان خانقني مزيان.